والسلام عليكم العشران. هنا راني كنت كنتصالح مع هاد الشاف ليمبي في واحد الفيديو راني شبعت فيه تمسخير وضحك، ما خلانيش نصور لكم هاد الماكلة هادي اللي داير اليوم، حيت كنطلب فيه وتصالحت معاه، ولكن قال لي بالشرط اشكرني عند المتتبعين ديالك. وانا تاني مع الجديد، الرغيف ديال الهنود، الرغيف يا سيدي بنكهة الفيران، وما أدراك ما الفيران. شوف لا راه ما دخلتش للطاوة الفارة بحال هكا راه ما كتكونش بنينة ولذيذة، وها هي خرجات عندكم اسيدي. وباش كتجي زوينة وبنينة كيزيدوا عليها هاد الخلطة العجيبة. هاد الخلطة راه هادو المسران، غير كلها من هنا l'urgence من جهة الأخرى، حيت هتشدكم يا سيادي سريسرة فريدة من نوعها. هاد الوصفة خاصة بالناس اللي كيكون شادهم القبض، كونوا مأكدين تاكلوها.